حقيقة أنا أشعر بخوف قليلا حينما أرى هذه المشهد. هاي السلام عليكم، صباح الخير، كيف حالكم؟ إن شاء الله كل شيء تمام. اليوم سأخذكم إلى أحد الأماكن التاريخية مشهورة في هانوي في فترة حرب فيتنام ضد فرنسا. فهذا سجن الهوالا. قبل دخول السجن لدي تحذير لمن يعاني من أمراض القلب أو ضغط الدم لأخذ الاعتبار قبل دخول السجن، لأن في داخله قد يكون هناك مشاهد تعذيب وحشي جدا. أوكي، فالآن يمكننا أن نبدأ. تذكرة دخول السجن هو 30,000 دون، يعني دولار ونصف فقط. عند بوابة السجن هناك مكان لتأجير جهاز الترجمة بلغات مختلفة، ولكن للأسف لا يوجد لغة عربية. السجن الهوالا هذا هو السجن الذي استخدمه المستعمرون الفرنسيون لحبس السجناء السياسيين الفيتناميين في الحرب. السجن المحاط بجدران حجرية بارتفاع 4 أمتار وبسماق نصف متر، ومغطى من الفوق بقطعات زجاجية وأسلاك فولاذية كهربائية. الاسم هوالا باللغة الفيتنامية هو يعني الفرن الناري، فباللغة الفرنسية هو ميسون سنترالي، فبمعنى السجن المركزي. تم بناء هذا السجن من قبل المستعمرين الفرنسيين في عام 1896 بهدف أن يكون السجن المركزي لحبس السجناء السياسيين الفيتناميين والوطنيين المناهضين للاستعمار. هذا ما كان يستخدمه السجناء السياسيين لأكل. طعامه كان يوضع في هذا الشيء. والآن سندخل إلى الغرفة الرئيسية التي يوجد فيه حوالي 40 سجين في غرفة واحدة، وأحيانا هناك حتى 100 سجين. حقيقة أنا أشعر بخوف قليلا حينما أرى هذه المشهد. كان السجناء يجلسون في هذه الغرفة طول اليوم مع أقدامهم مقيدة هكذا، لا يستطيعون التحرك. هم يأكلون في هذه الغرفة، وأيضا يذهب إلى المرحاض في نفس هذه الغرفة. إنه فظيع جدا وجعلني أن أشعر بالغثيان. هم يجلسون هنا والمرحاض هنا، للأسف لا يوجد ضوء، لذلك لا ترونه بوضوح بسبب الظروف المعيشية غير النظيفة والطعام الفاسد وعدم كفاية الأكسجين في الغرفة، فيمرض الكثير من الناس ويموتون في هذا السجن. في بعض الأشهر وصل عدد الوفيات إلى حتى 40 شخص. ولكن هذا ليس كل شيء. الآن سنذهب إلى غرفة أخرى أيضا تسمى باسم جحيم. هذه الغرفة الكاشوت يعني غرفة مظلمة، فيعتبر المكان الأكثر رعبا في هذا السجن لأنه متخصص للسجناء الذين يعتبرون عنودا وخطورا. سيتم حبس السجين في هذه الغرفة مغلقة مظلمة عدم دخول الضوء، فيتم تعذيبه بجميع أساليب التعذيب، فسيكون أقل والمرحاض في نفس الغرفة المغلقة مظلمة. في ساحة بجانب الغرفة ستجد شجرة العليلاج كبير،
كان يستفيد منها السجناء السياسيون الفيتناميون كثيرا خلال فترة حبسهم في سجن. كانوا يستخدمون أوراقها وثمارها كدواء شعبي لعلاج الأمراض التي عانوا منها أثناء تعذيبهم هنا. فعلى الحائط المجاور هناك صورة منحوتة لمشهد تعذيب السجناء السياسيين الفيتناميين. فهذا مشهد السجين يحاول كسر خط الصرف الصحي للفرار من السجن. أوكي، الآن نذهب إلى زنزانات للساجنات النسائيات. فهذه الغرفة للساجنات، هنا تحبس الساجنات اللواتي ضد الاستعمار الفرنسي. فكانت بعضهن إنجبت أطفالهم في سجن، ونشأ الأطفال مع أمهاتهم في سجن أيضا. هذه صور لبعض الساجنات النسائيات المشهورات في هذا السجن. هذه وسادة صنعتها إحدى الساجنات أثناء جلوسها في السجن، صنعتها بيد. من الأشياء التي جعلت هذا السجن من أحد أشهر 10 سجون في العالم هو المكسلة هذه. سيضعون السجين هنا ورأسه في داخل السقف، وحينما نزل المقصل رأسه سينزل إلى هنا. بعد قطع رؤوس السجناء المحبين للوطن، قام المستعمرون بعرض رؤوسهم في الأماكن العامة لترحيب الفيتناميين الآخرين. ولكن بالطبع هذه الفظاعة لم تطفي شعلة النضال الشعبي الفيتنامي في ذلك الوقت. انظر، كانوا يستخدمون قفازات البوكسينج لتعذيب السجناء. والآن سندخل غرف للسجناء الذين ينتظرون عقوبة الإعدام. كان يتم تقييد هؤلاء السجناء في انتظار حتى دورهم للإعدام، فبعض الناس ماتوا من الأمراض قبل الإعدام. عندما نخرج إلى الساحة هناك معرض عن الصور والقصص حول الأحداث التي حدثت في هذا السجن، وأيضا هناك منطقة خاصة للإحياء ذكرى الشهداء الذين ماتوا في هذا السجن. عندما تأتي إلى فيتنام ستجد الكثير من الآثار الشهداء مثل هذا، لأنه كان هناك الكثير من الأشخاص توفوا في الحروب ضد فرنسا وأمريكا. شكرا على مرافقتكم لي اليوم، فأأمل أن هذه الرحلة ستساعدكم على فهم المزيد عن حرب فيتنام، فخرنا وأيضا علمنا العميق. فإذا كان لديكم فرصة لزيارة هانوي فأرجوك أن تفكروا في زيارة هذا المكان. شكرا على مشاهدة الفيديو، فإلى اللقاء في فيديوهات أخرى ورحلات أخرى. مع السلامة، مع السلامة. Thanks for watching. Don't forget to like, share and subscribe to my channel. Love you.